بسم الله الرحمن الرحيم. نشوفوا ازهار الرطم، الرطم اللي ما تعرفوش. هذه رحيقيه بامتياز، هذه رحيقيه بامتياز. هو بدا يفتح بصح هي باحتشام، هو بدا يفتح قريب المرة الجاية ان شاء الله يفتح. هذه الريحة تاعو كل مسك، ما شاء الله. ها شنو الورد تاعو والازهار تاعو تجي بيضاء. كاين رطم ابيض وكاين رطم اصفر، هذا الرطم الابيض. هذا الرطم الابيض. والبرواق، البرواق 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 تاني راه قريب راه يطلع. هاش الازهار اللي متوفرة في المنحل تاعنا. نشوف البرواق، هاي هاي هذه تانيك، هذه فيها حبوب اللقاح، هاي حبوب اللقاح بكثرة، حبوب اللقاح ورحيقيه كي تكون شابعه ماء السواحل. طبعا مازلنا في السواحل. هاش البرواق ان شاء الله يكون عندنا القندل مازال ان شاء الله فيها خير. ربي يغيثنا ويفرحنا. هادي تاني كي راه عليها النحل. التيرغا، التيرغا الوكيل الحصري لسلك النحل. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.